حطه هنا وحط عطر هنا. الشاحن منه العطر منك. الشاحن منه العطر منه. إيه. بعد في بعد دوره وإذا شيء ناقص في دوره في دوره. في شو اللي فله هذي؟ هو مكانات جديدة. إيه، جديدة ولا فله؟ بارحه جديدة. شو اللي فيك انت وياه ايش فيك؟ جاي انا اجلسكم ولا حتى وصلت هنا وما دشت عليكم يا شيء. سامي ما تطلع من غرفة. غرفة بس دقيقة النوري. كان هذي كانت فله أمس. امس فل صح. طل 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 شوف النوري شو اللي باقي فيها. لا تطل والله ما لمستها غير الحين، والله ما لمست يا مريض تموقني، انا جيت بس اقعدك حق تتغدون. ايش فيك النوري؟ باخذ امس حط هنا شنو بعد؟ 7 ريال هنا. 7 ريال حقك؟ إيه، 7 ريال. وانا اللي ماخذهم. فيكم انت وفيكم قاعد ادخل عليكم كلنا كنت ماخذ عليكم شيء، وانت يا مريضي انا جاني قاعد اجلسك مرة شاحن مرة عطر كل حرامي. لا لا. حقت تقول بوق وواس، قل لي يا حرامي قل حقه بعد قل قلها يلا قلها طلعها طلعها خلاص خلنا نسمع. لا ايه حرامي قل لا، محشوم. حقتك طقطقها كذا. لا بس انا اقول لك يا اخوي سامي المفروض انك إيه. ها ايش فيك؟ عندك كندره مفقود ما في الا واحدة. ما شفت له واحدة؟ ما شفت الا واحدة، ما شفت الا واحدة. وزين شو المشكلة ان انا واحد يعني انا ماخذها. قولها قول ان انا ماخذها قولها. سامي شوفوا، اتق أنا الله أقول يا لكم. اخوي سامي، حتى اذا بتاخذ شيء يلا يهديك خذ شيء تستفيد منه. الكندره ذي مو مقاسك ما تستفيد ما منها. تستفيد ولا تاخذ ما واحدة. تستفيد. برافي. بعدين اذا بتاخذ خذ الثنتين، شيء تاخذ واحدة ما تستفيد منها. لا تموقوني لا تموقوني انا ما حركت شيء. تدري تدري عمرك ما قعدت وانت عمرك ما قعدت لا تقعدون ولا تشوف ولا تشوف قدم يوم. هذا والله لا مردكم اثنينكم. المفتاح تعال هاك المفتاح ما بده ما بده. ما تسوي فيها. لا لا خش صدرك يا سمسم. سامي ها النعال اللي انت لابسه ترى نعال غرفتنا ذا، حطه حطه. لا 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 نشفناه خلاص نشفناه. خلاص ما يتعود يقعدني من النوم.